حظك برج الجوزاء شو مخبى لك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 22 ديسمبر من سنة 2022. اليوم القمر في برج القوس، يعني عم بيكون القمر في مقابل تماما إلك. القمر اليوم في بيتك السابع، عم بيخليك تستمتع بهيدا الوقت، تستمتع بهيدي الطاقات. اليوم في مشاريع متوقفة ممكن بدأت ترجع من جديد، تزدهر من جديد. بالنسبة إلك مولود العشرية الأولى عم بيكون عندك نجاح في أعمالك التجارية. هيدا النهار رح يكون عندك صفقات عقارية مربحة. بالنسبة إلك اليوم في شخص ما في محيطك عم بيقدم لك نصيحة، فحاول إنك تاخذ بهيدي النصيحة وما تتجاهل أبدا أي نصيحة أو أي اقتراح. مولود العشرية الأولى بالنسبة إلك اليوم عم بتخطط للسفر أو عم بتخطط لتغيير مكانك، تحديدا للطلاب اللي عم بيخططوا لإكمال دراستهم خارج المدينة. هيدا اليوم جيد، يوم في أخبار عم تدعم اقتراحاتك، عم تدعم أفكارك، فبإمكانك اليوم إنك تعزز فرص السفر بالنسبة إلك. بالنسبة لمولود العشرية الثاني اللي عنده هيدا النهار أخبار، عم تجيك خبر، عم بيجيك خبر سار، عم بيعزز فرصك المالية، عم تقدر اليوم إنك تنتهي من بعض المشكلات الصعبة والمعقدة. هيدا النهار رح يكون عندك سوء فهم وتوتر. بالنسبة لك اليوم في إشي عم بتشتت انتباهك، في إشي عم بتخليك غير مستقر. بتقدر اليوم إنك تتقدم في محيطك المهني وتبتعد عن بعض التغييرات. مولود العشرية الثانية هيدا النهار رح يكون عندك يوم فيه فرصة تظهر بعض جانبك الاحترافي أو قدرتك الاحترافية على التقدم. فاليوم فينا نقول إنه عندك وعم بتكون أنت يعني عم تستعيد الطاقة، عم تستعيد جوانبك المهنية والمالية. اليوم في تحرك وتوقف ممكن كتير يكون بعيد عن التغييرات. بالنسبة لك مولود العشرية الثالثة، بما أنه القمر عم بيكون في برج القوس، فاليوم القمر رح يساعدك لتوقيع عقود، ممكن تكون عقود عمل، أو ممكن نشهد يعني فئة كتير كبيرة من مواليد العشرية الثالثة اللي عم يفكروا فعلا بالاستقرار العاطفي أو المهني. على الصعيد العاطفي لمولود الجوزاء، اليوم عم تربح جاذبية قوية من هيدا النهار، عم تكون اليوم جذاب، عم تكون متعاطف مع مشكلات الشريك. اليوم بالنسبة لك لازم تبهر شريكك العاطفي بهدية ملائمة أو موعد مناسب جدا لك وله. رقم حظك اليوم الرقم 17، ولون حظك اللون الرمادي. بتمنى لك يوم سعيد.